انا جاي اقول لك بس حاجه واحده. غائبون عن الاسطوره اكس، خائفون من الاسطوره. النادي الاهلي يفوز على الزمالك كالعاده يعني يا جدعان، وكالمتوقع يعني يا جدعان. انا هطلع افرح ليه؟ هطلع اتبسط ليه؟ ما ده الطبيعي يعني. ده الطبيعي اللي احنا نكسب الزمالك. احنا معانا احمد السيد زيزو بن شرقي، معانا ناس تكسب. النادي الاهلي النهارده، تعالى نتكلم كوره شويه عشان النهارده كان في كوره. فكك من التحفيل والاحتفالات والكلام ده، تعالى بقى نتكلم في كوره عشان انا خلاص ريقي جري بالكوره. عمك تروب بدأ بالخطه بتاعته الجميله اللي هي نفس ماتش سيراميكا. ديانج في نص الملعب جنبه مروان عطيه، بيلعب قدامهم زيزو حر، تريزيجيه، بن شرقي، جريديشار. شفنا شوط اول من النادي الاهلي فيه خطوره هجوميه وفي سيطره وفي استحواذ على الكوره وفي لعب على الاطراف. خدنا برضو بالنا النهارده ان محمد هاني ما كانش بيعدي نص الملعب، وكان شغله كله دفاعي، وكوكا نفس الكلام. فدي حاجه من تروب عجبتني قوي وبسطتني. عرف ان الباكات دول لا يفقهوا شيء في الهجوم، فادهم تعليمات دفاعيه وهم بيعرفوا يعملوا الحته دي. يعني كوكا هتلاقيه بيعرف يدافع، محمد هاني هتلاقيه بطل ومن احسن الماتشات اللي لعبها محمد هاني عشان ما رفعش، يعني عمل الحاجه يعني ما عملش الحاجه اللي هو ما بيعرفش يعملها، الحمد لله. ففي تعليمات النهارده وفي دراسه من تروب ان يخلى الباكات وظفهم في الحاله الدفاعيه. طبعا دول عشان طبعا يسد الفراغات ويسد الثغرات اللي من الدفاع. فهو يعتبر كان الخط الدفاعي كله ما بيعديش نص الملعب، ولا محمد هاني ولا كوكا ولا ياسين مرعي ولا ياسر ابراهيم. ياسر ابراهيم النهارده ما شفناهوش ولا كورنر اصلا. كان الوحيد اللي بيطلع في الكورنرات هو ياسين مرعي، وده كان في اغلب الاوقات ما بيطلعش كمان في بعض الكورنرات. طبعا مع ديانج ومروان عطيه في نص الملعب، فاحنا النهارده ما شفناش الزمالك راح بهجمه على الجون. قول لي هجمه راحت الهجمه الوحيده اللي عملها الزمالك كانت من كورنر ودخلت فينا جون من عم الشناوي استباح جايلك. فالنهارده عايزين نشيب بتروب انه صلح الثغرات الدفاعيه بتوظيف محمد هاني وكوكا ما يعدوش نص الملعب ويثبتهم كلهم ورا. فدي خلت الزمالك مش عارف يوصل للجون. طبعا مع الاتنين ديفندرات بتوعك الاعظم اتنين ديفندرات جم في تاريخ النادي هما ديانج ومروان عطيه، الاتنين في نص الملعب. فانا كنت يعني يا عيني كان قلبي مع الزمالك، عارف ان الزمالك لو قعد من هنا لبكره مش هيوصل للجون. وفعلا ما شفناش الزمالك غير بولا هجمه، يعني ولا هجمه حقيقيه راحت على الشناوي. ودي بسبب تروب وبسبب توظيفه لخط الدفاع وبسبب الاتنين ديفندرات بتوعنا ديانج ومروان عطيه. فده السبب اللي خلى الزمالك مش عارف يروح عليك هجمه توحد ربنا. طيب شغلك انت الهجومي النهارده، شغلك انت الهجومي كان تألق من احمد السيد زيزو وبن شرقي. بن شرقي النهارده شفناه بيعرف يلعب واحد على واحد، بيعرف يعدي، بيلعب السريعه، ما بيطولش الكرة في رجله. زيزو اللي كنت متوقع ان هو يخرج بعد الماتش بعد الشتايم وقله الادب اللي كانت في الاحماء، انما زيزو النهارده اثبت لي ان هو لاعب كبير بجد وقلبه ابيض ومش بتاع اللي هو النكش وبتاع. النهارده شفنا بن شرقي جاب الجول، زيزو ولا راح حفل ولا راح طلع لسانه ولا عمل اي حاجه. بن شرقي نفس الكلام، راح احتفل مع زيزو والدنيا جميله. فاحنا شفنا زيزو النهارده بيعمل العرضيه تتدرس في كتب المدرسه. عرضيه احمد السيد زيزو تتدرس في كتب المدرسه. طيب في الحاله اللي عملها تروب ان خلاش محمد هاني يطلع، انا قلت ان احنا مش هنعرف نعمل العرضيه، ولكن احمد السيد زيزو كان هو المسؤول عن العرضيه وهو المسؤول عن اللعب الطويل وهو اللي كان بيعمل الطوليه. كنا على طول بنشوف مروان عطيه اللي بيعمل الطوليه، لا زيزو عشان كان واخد حر، كان بيلعب حر في الملعب، فكان هو اللي بيعمل الطوليه وهو اللي بيعمل العرضيه. عملنا كذا عرضيه ولكن دفاع الزمالك تألق حتى جاءت العرضيه الدواء اللي سكنت الشباك. زيزو عمل العرضيه الرايقه بالمقاس وبالملي مع الفينش بتاع بن شرقي ثبت عواد ولا كلمه. نروح النهارده لعم جريديشار. لو كان معاك فرود غير جريديشار النهارده كنت ممكن تكسب الماتش ده 3-4. هتقولي ليه؟ ده مفيش كوره وصلت لجريديشار ضيعها مثلا.
واقول لك تحركات جريديشار اصلا وحشه، مش هتخليه يعرف يجيب الجول. النهارده شفت جريديشار نازل نص الملعب، ما انت نازل نص الملعب، مين اللي هيجيب الجول؟ وكابتن عماد متعب طلع في استوديو تحليل قبل كده وقال نفس المعلومه، ان جريديشار بيبقى بره الصندوق كتير، فالكره لما بتجيله ما بيبقاش يعرف يتصرف فيها بالتصرف الصحيح. شفنا كمان الكره اللي جات لجريديشار شاطها شوطه اي كلام، اللي هي خبطت وطلع الكورنر. بص مكان جريديشار فين، يعني جريديشار كان في اخر ال 18. انت المفروض تبقى تكون اعمق واقرب من الجون، عشان لو الكره جات لك تبقى تجيب الجون سهل، لكن انت كده مصعبها على نفسك ومصعبها علينا. فجريديشار النهارده لما طلع ونزل طاهر محمد طاهر، شفنا الخطوره، شفنا عشان طاهر كان نازل فايق، فانت لو كنت بادئ بطاهر النهارده كنت ممكن تخلص الماتش دوت في الشوط الاول 2 مش 1. كابتن محمود حسن تريزيجيه النهارده اسوأ لاعب في الفرقتين، يعني ال11 اللي هنا وال11 اللي هنا اسوأهم تريزيجيه. مش عارف ليه، ما عنديش علم، يعني الفرقه كلها فايقه واللي كان بيلعب وحش بقى يلعب حلو. تريزيجيه علامه استفهام كبيره قوي، مش قادر افهم ليه، مش قادر افهم فيه ايه يعني. ولا عندك مثلا حاله وفاه مأثره عليك، ولا مش عارف مالك في ايه، عامل قسيمه طيب وخسرت فلوسك؟ مش فاهم، بحاول افهم مش فاهم. فدي اللعيبه اللي لعبت النهارده، ودي طريقه اللعب اللي لعب عليها التروب، اللي هو اللعب على الاطراف بتاعته نجحت، عشان خلى الباكات تغطي الدفاع، وخلى الجناحين بتوعه بن شرقي ما كانش بيلعب جناح، كان الجناح بتاعه اللي معجزه تريزيجيه، ولكن اللي انقذ النهارده تروب وانقذ النادي الاهلي هو بن شرقي وزيزو، بالاضافه لطاهر اللي نزل اخر 5 دقايق ظبط الدنيا. وبين رمضان شفنا التبديله بتاعته لما نزل فرق. وبين رمضان انا يعني من الناس اللي بحب بين رمضان جدا، وبحب طريقه لعبه وبحب اشوفه في الملعب، ولكن كنت احب النهارده اشوف عبد القادر. كان نفسي عبد القادر يبقى التبديل اللي مكان تريزيجيه. بين رمضان تبديلته مش وحشه، تبديلته بالعكس تخلي الاهلي يمسك الكوره ويعرف ينقل الكوره ويبقى فيه سرعه في نقل الهجمه، ولكن كان نفسي اشوف عبد القادر النهارده في الماتش دوت لعب 1 على 1، وكان على الاقل كان ممكن يبقى في حاله طرد لنادي الزمالك، خصوصا يعني شخصيه الحكم دي سريعه قوي في الكروت. الف مبروك للنادي الاهلي، هي دي الفرقه. نتكلم بقى كلمتين كوره شارع، هي دي الفرقه. لو معاك لعيبه بملايين وما عندهمش روح، هتخسر كل البطولات. الروح موجوده، النادي الاهلي موجود، الروح والعزيمه والحميه موجوده، هتكسب اعظم تقييم. طبعا نادي الزمالك النهارده لعب ماتش عالمي، المدرب بتاعه انا بحبه شخصيا، مدرب عنده كوره ومدرب عنده شغف ومدرب عالمي. انا شايف ان نادي الزمالك يكمل بقيه الموسم بالمدرب ده، مدرب عنده كوره وعنده حاجه بيقولها. لكن النادي الاهلي النهارده الروح كانت موجوده، اللعيبه كانت رجاله، الناس في المدرج كانوا بجد الجمهور الحقيقي اللي احنا بنشوفه واللي احنا نفسنا نشوفه. جمهور الفرقتين يعني 10 على 10. جمهور نادي الزمالك يعني عملوا اللي عليهم وعملوا البنرات الحلوة، ولكن جمهور النادي الاهلي النهاردة بجد يدى درس في كل حاجة. سبيستون سيعرض لكم الفارس الكرتوني. كان معك الزرزور، والى اللقاء في فيديوهات تانية يا حبيب قلب الزرزور. النادي الاهلي بطل للسوبر ال15 كالعادة. تلف بينا الايام وتلف بينا الدنيا ويقول لك الاهلي وحش، الاهلي هيخسر، سيراميكا هيكسب، الاهلي مش هياخد حاجة، موسم 0. ولف بينا يا دنيا ويا دنيا بينا لف، وتبقى النهاية واحدة، النادي الاهلي بطل كل نهاية. تعيشون الوهم ويبقى الاهلي بطل كل رواية. السلام عليكم.